هذا ابوي يقول لي ما زوجك وحدة cute لو تموت بالعباس، هاي زوجك بنت عمك صحية تشبه اخوك حميد، بس هي عندها اخلاق. ابوي ها ابويا جاب الليل بي منامص بالاخلاق، بي منامص بالاخلاق.